يا ضياء، أخبر رسول الله أن الحكام أصبحوا عبيدا لترامب، ليس فيهم المعتصم ولا الفاروق ولا أبي بكر ولا الرشيد. يا ضياء، أخبر رسول الله أن جيوشنا بها العتاد، ولكن ليس فيها لا خالد ولا المثنى ولا الحارث ولا القعقاع ولا بيازيد ولا المعتصم ولا صلاح الدين ولا قطز. يا ضياء، أخبر رسول الله، أخبر رسول الله أن العلماء ما ورثوا دينك ولا ورثوا ميراث النبوة، إنما ورثوا رواتب السيسي وبن سلمان. أخبر رسول الله أن جيش الكنانة الذي وصيت بهم يا رسول الله يحاصروننا، يمنعون عنا الطعام والماء ويسلموننا ليهود. يا رسول الله، يا ضياء، أخبره أنهم خانوا أخوة الإيمان وأخوة الإسلام، وأنهم أسلمونا كما أسلم إخوة يوسف في البئر. يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعرى